السلام عليكم البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير، وان شاء الله يا ربي هاد لا فيديو جديده هذه تلقاكم بخير، وان شاء الله تصيبوا فيها حاجه اللي تستفادوا منها وكاع نستفادوا منها. فوالا كيما راكم تشوفوا هنا، شوفوا الحال راهو مغيم تحت الشتا شويه الصباح. بون اليوم رانا الحد، نو سوم لو ديمونش، دونك فوالا ما خرجتش كما نعرفوا الحد وكاع الدنيا كامله مغلوقه. فوالا رانا مع العشيه هكذايا، ودرت شويه تاع لاتاي كيما راكم تشوفوا هنايا. كي نكون هنايا ما نديرش بزاف قهوه، فوالا ندير غير هكذا، ندير شويه تاع لاتاي فوالا، وانايا سلكتها. انا ندير شويه تاع لي كاطو نقسم معاكم لا جورني، enfin pas vraiment la journée باسكو رانا هنا مع العشيه، وهي presque 6 heures، يعني قريب 6. انا ندير هنا شويه تاع لي كاتو. فوالا كانت هادو لا كوزين تاعي جابتهم لي، فوالا قاعده باش تجي ناكلو كيف كيف وكاع نشرب قهوتنا كيف كيف، مي كان عندها شغل. فوالا انا هادو سام سوفي باش نشرب بهم، نشرب لاتاي تاعي كيما راكم تشوفوا هنايا هكذايا. نوريكم شويه الخرده تاعي. فوالا ضفت شويه، الوقت يفوت بالخف. انا واحد يدير شويه شغلو، ومن بعد البنات انا رايحه ان شاء الله يا ربي ندير ليمول. انا حنطيب ليمول العشيه، ونشوف الا كان الوقت وكاع رانا نديروهم كيف كيف. فوالا عندي بزاف ما كليتش ليمون، انا درتهم والله العظيم عندي بزاف ونحبهم، جو لي زادور. بعد مانيش عارفه كبار ولا فوالا. لا كوزين تاعي قالت لي نجي نتعشى معاك، ومن بعد نشوف مرات تقول لي هكذاك وما تجيش. فوالا شوفوا شويه فوالا لا كوزين تاعي ثاني تسخنها، جابت لي لاصالاد هذه. البنات انا قريب ندخل، قريب نجي للجزائر مبقاليش بزاف والله، ما بقالي بزاف. فوالا دوك ندي هكذايا ونروح نشرب لاتاي تاعي في غرضي. ما نكذبش عليكم، راني توحشت، فوالا راني توحشت بزاف. بون البيت حنا راهي شويه مظلمه، نستحفظوا على التريسيتي يا البنات. فوالا اما واش تحكوا لي، واش نحكي؟ شوفوا البنات هذه تمر تاع الجزائر، راه تمر تاع الجزائر، مي هنا شريتو هنايا. فوالا راني هكذا نشوف التلفزيون تاعي نحا دوك شويه كدا نروح نطيب. واش راكم سمعت يا البنات؟ سمعت واش صرا في الجزائر، سمعت على هذيك الشتا، سمعت كاع واش هذوك الفيضانات وكاع. ان شاء الله يا ربي يكون ما صاركم والو، ان شاء الله تكون جازت خير. هي صح فيها الخير بزاف هذيك الشتا، بصح يعني والله كاتاستروف. شفت بزاف لي غوت، شفت لي هادوك لي غوش او بلوتو سي دي غوش لي طاحوا مجيت بوسماعين ومجيت ميم سور الجيم. مي فريمون ان شاء الله يا ربي تكونوا سلكتوا عليها، تكونوا سلكتوا بخير وعلى خير. حنا هنايا فوالا انا والله ما طحتش بزاف في الشتا، اليوم طحت واحد شويه، بسم الله، اليوم طاحت واحد شويه وحبست. ان شاء الله نتوما راكم سلكتوا وان شاء الله تكون فيها خير. مي من بعد سمعت باللي قطعوا الماء، فوالا سي انكرويابل. بون كيفاش الشتا وقطعوا الماء. هيا خلينا من هاد البوليتيكات وهاد المواضيع وكاع. كيفاش راكم؟ كيفاش راهي حالتكم؟ كيفاش راكم دايرين؟ اسكو لا فاك، باسكو سمعت ثانيك بلي راهي دخلت لا 4 فاك في الجزائر، حنا رانا هنا في لا 5 فاك. فوالا وان شاء الله ما يغلقوش علينا الحدود، ان شاء الله ما يخليوناش حاصلين
باسكو بون بعد على بالكم كيفاش يديروا، راهم غير غلق وحل وغلق وحل. بسم الله. غيرتكم يا البنات في الجنه. الوغ كيما قلت لكم راني ان شاء الله يا ربي ان شاء الله ما يغلقوش علينا، باسكو لا غلقوا علينا نقول لكم كارثه والله كارثه. مي راهم بزاف يهضروا عليها، وراهم يهضروا ثانيك في لا توازيام فاك. سمحوا لي نروح نقص لا التلفزيون. راهم يقولوا بزاف بلي راهي رايحه راهم يغلقوا، كما سمعت بلي ثاني كما شفتوا في لوطريش وكاع راهم غلقوا كاع. هيا البنات كاش طيابات. انا مانيش ندخل بزاف، والله ماني ندخل بزاف في اليوتيوب باسكو ما عنديش الوقت، جي با اسي دو طون سو كيل في. ما رانيش ندخل، ما رانيش كاع نشوف لي فيديو تاع البنات وكاع واش راهم يديروا. ميم لي كومونتير كنت شفت البارح، وغير حتى البارح شفت واحد لي كومونتير قدم مي ما كنتش مانيش ندخل له كاع. الوغ سو كيل في ما رانيش ما على باليش واش راه صاير. فوالا البنات هذه هي بون واش نهضروا هنايا. هنا سي لا روتين، نوض الصباح فوالا نوض، ما نوضش بكري، نوض فيغ 8h 8h30 هكذاك، نوض نخدم شغلي، نغسل حوايجي، نسقي النوار تاعي فوالا. و كاين حاجات ما حبيتش نوريهم من لا غالب راهم بانوا. فوالا. الوغ قلت لكم نغسل حوايجي، نطيب فطوري، مرات والله نطيب مرات ما نطيبش، ما نكذبش عليكم باسكو كلش واجد. سكيفي بون جو مي با مكاسي لا تيت، نضل نطيب ونضل ما عليا غير نخرج تمر الله تاع الجزائر. ها شوف لا البارح كانوا عندي ضياف مي مالوغوزمون ما حبيتش ندخلهم في اليوتيوب وكاع نصورهم. العشيه ثانيك بالك يجيو يتعشوا معايا، الوغ كيفي ما نقدرش نجوز الناس بلا ما نطلب الاذن تاعهم. فوالا لي في قلت لكم بلي نوض الصباح هكذا عادي، نوض نطيب، نوض نغسل حوايجي، نوض نخمل داري، نوض كيما كاع كيما ليه كيف ابار البنات ما نطيبش بزاف حنايا، على جال كل حاجه طيبه. دونك ممكن مره درت شويه بركوكس، مره درت شويه لوبيا، مره درت العدس، مره مي ما وريتهم لكمش. وانا ما وريت لكمش على جال ما حبيتش نضيع لكم الوقت تاعكم، ما حبيتش قلت بون كيف كيما نطيبوا حنا كيما راكم طيبوا نتوما سي باغي. بعد فوالا نخدم شغلي. شوفوا هنايا كيما راكم تشوفوا انا لو باركي ما يطلبش بزاف تسياق، ماشي ما سي با اون دال دو سول. فوالا كيما راكم تشوفوا هنايا ما تطلبش نحكو نسيقو نرميو الماء وكاع نو با دو تو، سكيفي غير شويه وهي تنقات. كيما كنتو شفتوا هنايا كانت بزاف هنايا جافي بوكو دو بوسيير ايسي، دونك فوالا نقيتها كاع قبل ما نروح. كي نروح نخلي الدنيا كاع نقيه، وكي نجي هكذا نصيب الدنيتي كاع نقيه. فوالا ما تضحكوش عليا، انا ما كاش كالكو ما عنديش البلاصه. دونك فوالا شويه دوزان. فوالا هايليك وريتها لكم هذاك النهار، ومعليش هكذا نزيد نوري لكم باش تكونوا هكذا على علم وين راني نسكن وراني عايشه وراني كيفاش كي نكون هنايا، كيفاش حوالي، كيفاش حالتي كيفاه. فوالا دونك حنا البنات نروحو نديرو نروح نطيب هذوك ليمول. لا كوزين تاعي قالت لي درك راني جايه، دونك هنا ندير هذه نعمرها شويه في الماء هكذا يكون سخون باش نشللهم. بيان سور كما راكم تشوفوا هنايا راهم مسخون. من بعد
نزيد له شويه هكذا شويه بارد باش يتفتحوا لي بالخف. فوالا نحكم هاد الليمون هادو نشللوهم كما نعرفوا. فوالا هكذايا نكتب الباقي هذاك التراب وهذاك الصابله. واش متلخبط هو البنات راني صابطه. هذيك الرمله هذيك نخليها لهم كما راكم تشوفوا هكذايا. نشللهم واحد دو فوا ولا لازم يتشللوا. مي واحد الريحه نتاع البحر راهي تطلع منهم والله يا البنات. انت غير راني في بوهران حتى واحد الريحه ما نقولكمش. ريحه البحر يعني بصح تاع الجزائر خير على بالكم. هادي سيغ هادي. درك تشوفوا كيفاش نقيهم ونحي لهم كاع الاخر تاعهم. بصح بشرط صبروا عليا شويه. نستنى في لاكوزين تاعي تجي هي تحتشد لي التليفون باش نتعاونوا. باسكو لو تريبي تاعي ما جبتوش خليته في الجزائر. دونك جي با ما عنديش وين نبلاصي لو تليفون. سي بور سا نستنى في لاكوزين تاعي تشد لي وانايا نطيب. صبروا لي واحد كذا كلكو سكوند. هيا دوك نولي نرجع لكم. هنا البنات عندي بصله. دوك هاد البصله هادي نقطعها وطراف طراف هكذا ونديرها داخل القدره باش نطيب هاد الليمون. تبعوا مليح هاد الوصفه ان شاء الله تعجبكم يا ربي. وان شاء الله الا كان عندكم هكذا تحطوا في مناسبه هكذا تاع ليمون وكاع ما تنساوش ديروها وان شاء الله تاكلوها بالصحه والهنا. دونك تبعوا حتى الاخر هاد الفيديو وان شاء الله تكونوا في حسن ظنكم يا ربي. دونك فوالا البنات راني درت لها هكذا شويه تاع البصل. نديرها هكذايا فوق النار. فوالا واش ندير لها شويه تاع الملح. كما راكم تشوفوا هكذايا ندير شويه زبده. هادرو لا تشوفوا التليفون يزغد قلتلكم عنديش لو تريبي مكاش لي راه يشدولي. دونك فوالا ندير هكذا شويه تاع الزبده ماشي الزيت البنات الزبده. خليه مليح هذاك البصل هذا كيتقلى هكذا. وعندي هنايا شويه تاع القارص. فوالا ندير هاد القارص هذايا باسكو هما كما نعرفوا كاع الحوت كامل الحوت يديروا له يزمنوا القارص. نديروا شويه تاع فلفل الكحل كما راكم تشوفوا هنا. راح ندير له شويه تاع ثوم هذيك اون بودر وندير له فوالا هكذا شويه تاع فلفل الكحل ولا باش ندير غير هكذا شويه تاع فلفل الكحل ما نكثرش. فوالا من بعد واش نديرو هكذا كما كتشوفوني فرغت كامل الليمون. هذوك الليمون هذوك فرغتهم. هنا كانوا عندي واحد تقريبا 2 كيلو هنايا. هكذا تحركوا بيان كما يلزم الحال تاع الليمون هذوك تاع هذيك الزبده وهذاك البصل وكاع يدخل فيهم بيان كوم فوا هكذا وتخليوهم هكذايا يطيبوا بلاكو بيان سور ما ديرهمش الماء سي نورمال. فوالا نخليهم هكذايا يطيبوا واحد حق ما يتفتحوا. هما ما يطيبوش دو فاصون حق ما يتفتحوا لنا شويه ونطفي عليهم واحد ميم با 4 دقائق هكذاك ميم با واحد 4 دقائق با بلوس. نتلاقاو من بعد. دونك فوالا البنات نغلق عليهم
هاهو هنايا هكذا، ونخليهم يطيبوا هكذا. غير قلت لكم، ما قلت لكم ما يطيبوش حق ما يتفتحوا، هذا ما كان باسكو ليمون مش رايحين يطيبوا، يتفتحوا هكذا يوليو طريين شويه من الداخل، ونطفي عليهم ونتلاقاو ان شاء الله في الميده. انا من بعد خرجت انا راح ندير، رايحه نوجد لهم هاد لاصالاد هادو لي جون بوس بيو. انا تجي هكذا نقيه بيان ندخل لي صافي تاعها. دونك رايحه ندير اون سالاد مع هاد الليمون بو اكومباني هاد لو بلا هدايا. يفو توجور بيان سور كيلكو فوا يسمى ديما دي سالاد باش نقدمو هاد لي كريستاسي ولا هاد لي فروي د مير ولا. دونك il faut ثاني كيفاش choisir quelque chose لازم الواحد يخير الشلاضه اللي تجي اللي تجوز معاهم. فوالا دونك هما الدريسه ما نحبوش كيما راكم تشوفوا هكذا الناظر جايين هكذا في ساشي كاع سي بروب، بصح لازم واحد ديما يشللهم باسكو سي جامي باش يكون فيهم شي حاجه اون بو با سافوار. دونك هاي جات لا كوزين تاعي وانا رايحين نتعشاو كيف. الله جات الله عليها. هاي نخليها هي فوالا تكمل هي. انا كملت هذوك ليمون بصح دوكا هي تكمل الباقي. اي قرشات العنب. شوفوا كي نكونوا يا البنات في الغربه كاع نتعاونوا لو كان ما تكونش هكذا المعاونه وكاع اونصومبل ما نقدروا. راني نلهد شويه باسكو فاش باش نحلها الباب. عندك سيزو؟ كاين لي سيزو فوالا. نخليكم مع الغزاله تاعي كيما يقولوا. فوالا دارت المثقبه. شوفوا الله عليها. شوفوا ما تضحكوا على ناس الغربه تقولوا ما يعرفوش ما يديروش وكاع. شوفوا كيف هذاك نهار قلت لكم يا ودي ما تهضروا. شوفوا والله المقروط شوفوا جابتوا لي البارح وزاد جابت لي اليوم. شوفوا كيفاه مقروط تاع التمر الله عليه. خساره ما رحتش لعندها، سينو رحت لعندها كانت هي دير لكم لا غوسيت وتشوفوا لا غوسيت تاعها. شوفوا الله عليه. شوفوا الله يبارك. والله البارح جات شربت معايا لاتاي كي نقول لكم يذوب في الفم. هاي ليك هم ديك ناس الغربه هادو اللي تقولوا عليهم وتضحكوا عليهم وكاع. نو بالكو باسكو كي نقول لكم نسى وعليهم الكلام. هذاك النهار كيما درت لا فيديو تاعي تاع هذيك اللي سبت كاع الجزائريين وكاع، قلت لكم باللي كاين مراه ومراه ماشي كاع نساء كيف. انا لا كوزين تاعي ما حبتش تهضر. شوفوا واش جابت البطاطا مقليه. قالت لي ما كان لها ديري البطاطا. قلت لكم باللي كل حاجه تنباع هنا. دونك كلكو فوا ما عندناش كاع ما نقصوش كاع ريصالنا بالطياب وكاع. سبحان الله. هاي جات وجابت لي قالت لي ما كان لها نطيبوا كاع. كلش طايب كلش واجد. حنا نشيل كيما راكم تشوفوا هنايا لي مورسو دو بولي هادو شحال بنان. سي عندي ماروكان شريتيهم. نو عند ان باكستاني. فوالا عند لي باكستاني. انا ما تنشوف عند لي ماروكان بصح هي جابتهم عند لي باكستاني. هاي سي ترو بون باسكو انا جا هذوك لي زيبيس ولا ما على باليش واش يجيبوا. فوالا جابت لي هكذا. جابت الطبسي تاع البطاطا الله يبارك وجابت العنب وجابت كيما شفتوا شويه مثقبه وشات الخبز مسكينه وفوالا باش نتعشاو ونضحكوا وننساو هم تاع الغربه. شوفوا كيفاه الجزائريات يبقاو شادين في هذيك العاده تاع زمان وهذيك العاده تاع جدود وكاع. شوفوا كيفاه فوالا تقطع في العنب كيما في البلاد اكزاكتومون. وجاب الطبيعه وهي متزوجه مع انسان كيف كيما راجلي. سي دي الجيريان سي دي فرانكو الجيريان كيما راجلنا تاع ما يهضرش كاع العربيه وراجلها كيف. وشوفوا كيفاه قعدوا وراحوا جابوا بنات البلاد. ان شاء الله تكونوا شفتوا لا فيديو تاعي القديمه كاع تاع العلام وكاع. ها هي لا بروف فريمون كامل كاع هاد الرجال هادو تاع هنا كي يجوزوا هكذاك حياتهم وكاع مي على فان يوليو غير النساء تاع بلادهم. وتحيا بنات الجزائر وتحيا الحرين وتحيا الحرات.
زي نعطيك اون باسوار. فوالا هايديك تشل اللي في قلت لكم هذيك الشناضه هذيك لازم واحد يشللها مهما كان الحال، كانت نقيه وكاع مغسوله مي واحد لازم يشللها. هاي نخلي باقي عليها. كي نقول لكم انا تحيه للحرين وتحيه للحرات سيك على بالي، ماشي اللي جاي يقول انا مراه. شوفوا في الغربه وكاع والله كلكو فوا الغربه ما تغويش ما تغويش، والحمد لله كاين اللي شاد عقلو. ما تديش الهاويه كاع باسكو الناس بزاف تغلط تقول لك كاع اللي راهم لهيه يديروا يعملوا كاع مي راكم غالطين. بون ماشي ما نقولش عليكم نتوما مي حاشا اللي ما يستاهلش راهم غالطين بالبزاف. نساء تاع الدار ما شاء الله. ونسلم على الا راهي تشوف فيها خوتها نسلم عليها بالبزاف باسكو على بالي عليها ابوني ماشين. فوالا هذيك لا سالاد ودرك اون فا بوزي لا طاب. وهاهم ليك لي مول هاهم طابوا البنات هاهم ليك كي حكي. فوالا هاهم طابوا غير تبقى راسي ريحة البحر وكاع. لا تقول انت انا في بوهارون وحنا ماناش في بوهارون في باريس. c'est très très bon. Oh là là. Ils sont cuits, ça y est? Ah oui. Dès qu'ils s'ouvrent, c'est fini. C'est très très bon. Même داخل راهم la couleur تاعهم dans le jaune, donc c'est magnifique, c'est très très bon. Et je suis très très contente. والله هي جابتهم ليا. لا بصحتك. C'est bon? Oh, c'est bon. ماشي فيهمش ما يخصهم والو باسكو درت لهم السيترون. Bien salé, bien. Ah bon? très bon. شاهدكم في الجنة البنات باسكو على بالي راكم شهيد اني نشهي فيكم. فوالا هايليك هاهليك طابو شوفوا. وقتنا هنايا بالا خليتهم هكذا فوق النار هكذا باش يبقاو هكذا سخونين. ودوك نسقيو ونتعشاو ونوري لكم الطابله تاع في التقديم. فوالا ا تو تالور. شوفوا هنايا بون معليش تو بريزونط. شوفوا هنايا حتى كي جابت البطاطا وكاع جابت معاها اون صوص. شوفوا واش مكتوب فيها تري بيان. فوالا صوص الجيريان. فوالا دونك باش تشوفوا حنايا واش ناكلوا هنايا ما ناكلوش دو نيمبورط كوا. فوالا سي دي صوص هكذا يتباعوا مي ما على باليش لا يتباعوا هذو في الجزائر ولا لا يتباعوا. داكور Même la sauce algérienne, oui. فوالا هكذايا ومن بعد نديروهم في لا صوص تاعنا في البولي تاعنا.